أحببت الرب لأنه يستمع إلى صوت تضرعي، يميل أذنه إلي كلما صرخت إليه. أحاطت بي حبائل الموت وأصابتني شدائد عالم الأموات. قاسيت الحسرة والضيق فدعوت باسم الرب. آه يا رب نجني، الرب حنون وعادل، الرب إلهنا رحيم، الرب يحرس البسطاء، له أتذلل فيخلصني. ارجعي يا نفسي إلى هدوئك، لأن الرب أحسن إليك. خلص حياتي من الموت وعيني من الدموع وقدمي من الزلل، لأسير أمام الرب في أرض الأحياء. أؤمن بالرب وإن قلت ما أشد عنائي، أو قلت في ابتعاد عنك كل إنسان كاذب. ماذا أردو إلى الرب عن كل إحسانه إلي؟ أرفع كأس الخلاص وباسم الرب أدعو، أوفي نذوري للرب أمام كل شعبه. عزيز في عيني الرب موت أحد أتقيائه. يا رب أنا عبدك، عبدك وابن أمتك، أنت حللت قيودي، لك أذبح ذبيحة الحمد، وباسمك يا رب أدعو، أوفي نذوري للرب أمام كل شعبه. في ديار بيت الرب، في وسطك يا أورشليم، هللويا.